سلام. راكم شيرات. طلعي Tu veux quoi? Ah là là, ah là là. شوفي انا خالتك غادي نروح هكا ما غاديش نولي، نلبس جلابتي ونهوم، غادي نلبس جلابتي ونهوم. بعدين لي اللايف تاعك ولا روحي جمعي ولا تفضلي. ها غير روح اللهم قدر. ارواح الا طحنا اليوم على ريسطنا. سلام شيرات. راكم C'est quoi le cacano? Quoi? Hein? Tata! Tata, quoi le cacano? تعرفوا قلبي راه طالع. نشرب شوية كوكا بالك. ها ولدي تزعي فرنسا، هاو كبير لازم كبير. قالك اللي بغى الشبح ما يجي مكتوب. الحال ماهوش شباب، واه بصح même البحر شوية هايج راه حس بيا. هذاك واقيلا كاين بابور نوريه لكم واقيلا تاع الاخر تاع الصياده، تشوفي وين راه هو باقي تاع الصياده هذيك واقيلا. ولي كرموس تعرفي تشهيتها رحت شريتها اليوم. هذا Blue Beach عمري plage privée تعيطي par réservation، ما عندهمش بلايص بزاف فهمتي، يكون الشمس et tout ما تلقاش وين تجمعي، تعيطي لهم ما تجيش غير كيما هكا. ماشي نبغو كوكا اختي، لا كي غالطه، كوكا تقلع لك هذيك التقيه وتقلع حالك، قلبي راه طالع. عقلي سوسو، عقلي بكيتي. الغربة شحال صعيبة. دابا نديرو ضل فيها حبيبتي وهران، ضل فيها. كوني تحسبي في les jours باش تجي، ومن تجي فوت بالخف الوقت. مع البحر غربة مليحة اختي، فيها الدراهم، فيها كل شيء اختي، فيها شنو الوالدين. والله أسوأ إحساس اختي والله. واحد ما عرفش العام الجاي لا يرجع لهم اختي. انا هكا ماما مسكينه نضل معاها متوحشتها. Imaginez بابا شفته زوج خطرات برك. لا لا صعيبة اختي والله. ان شاء الله يهودوا كاع فاطمة، ان شاء الله كاع يهودوا، ان شاء الله كاع الناس تهود تشوف العائلة تاعها. ما يستاهل اختي الغربة، يقولها غير لسان. ضحكتني ضحكتني هذيك الربح والله العظيم. عطيني اسويت هذا غميق والله. شهر ونص دار هاك فات، شهر ما حسيتش كاع بيه. داري كي نكون في فرنسا هكا ونخدم ميتو نبكر صباح الخدمة ميتو، نحسب لهذاك ال fin du mois وين تيجي باش تدخل la paie، نحسها ثقيلة. سبحانك ربي، شهر ونص دار هاك فات. اني مخلوعه البنات والله، فات بالخف شهر ونص. C'est vrai الحمد لله. كاين مساكين جاو ما لقاوش والديهم ميتين، الحمد لله حبيبتي، الحمد لله ماشي ساهله. ان شاء الله اختي العزيزة، ان شاء الله اختي. علقي لولو c'est vrai والله، c'est vrai c'est vrai والله. راه هايل، راه normal، راه ماشي تاع لو كانت راه كيما لو البارح تبعدي شوية هي صاي تولي ما تضربكش الموجه، تضرب غير عند الشمس. تحب تروحي لفرنسا ما تبقاش في بلادو خير، فرنسا بلادو خير اختي، كاين كل خير فيك. كيفاش والديك والدين برك ما كانش. الانسان كي يحرمك من شوفة بوك. بغيتي تقولي ما تقدريش تقولي قلوب شفاوه، قلوب شفاوه صحيين كامل. وربي شايف في هذه البلاد غير هذيك الفئة مسكينه، هذيك الحنينه، هذيك الفئة اللي تخاف ربي نيشان. ماما اليوم دارت la reprise تاع الخدمة، والله اليوم حسيت الدار خوات. أسوأ حاجة ال départ. ام عبد الجليل يتلاقوا normal، اختي قالت لك ممكن يتلاقوا normal حبيبتي. وانا دائما نقول بلي اي انسان ربي ما يكتبلهش مراة ما يكتبلهاش ربي مع راجلها، ولا راجل ما يكتبلهاش ربي مع مرته وبيناتهم دراري، ما لازمش يروحوا ضحايا. الحمد لله انا بابا وماما عادي متفاهمين normal، يجي عندنا للدار يشوفنا. يا اختي شنقول لك، حسبي الله ونعم الوكيل. أنا كي شفت بابا وطلعت تكون. 3 سنين ما هوت كي شفتها كبر كبر البنات كبر. مع العام الجاي نزيد نلقاه ولا لا. الواحد ما يبغيش يهضر، ما يبغيش يخرج هكا في قلبه، راني معطرة والله. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، والله ما يسامحك، والله ما يسامحك. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. العمرة اللي جبتيها والله العظيم ما باطلة، انا نفسي لك والله ما نسامحك. حرمتي بوم ولادك، والله ما نسامحك. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. 30 عام شايفة حنانة بويا، 30 عام. غادي نقول لكم غير واحد العبسه البنات. نهار اللي ولدت بنتي نور عندها 6 سنين، نهار اللي ولدتها كي شفت la réaction تاع كادر راجلي عيط لها قاده انا في les réseaux sociaux، كي شفت la réaction تاع قاده اقسم بالله لا قعدت نبكي، ولا يقول لي يا مهبوله انتيا علاش كي تبكي. هاد la réaction انا ما شفتهاش في حياتي. وانا منا نقول لكم اي وحده في les réseaux sociaux والله العظيم عندها نقص في حياتها، والله كل وحده في les réseaux sociaux تلقاي عندها نقص في حياتها. هذيك تخرج وهذيك اللي تهضر وتبلبل عارفي بلي عندها عبسة في حياتها derrière، هذيك اللي تضحك وعارفي بلي في قلبها راه معمر. انا برك ندير بزاف على ماما، تقول لي يا ماما، تقول لي ما عليش ماما مسكينه، تقول لي ما عليش. واختي تقول لي مسكينه، تقول لي يا اختي دوك تجي وتشوفي ما نبغيش نكحل لك قلبك، دوك تجي وتشوفي. شي عام 6 سنين يا اختي. وصل بابا تلاقى مع راجلي في الجامع بالجمعة، قال عليا ضغط، ضغط راه عليا الضغط. ربي وكيلك والله ما نسامحك. والله ما نسامحك، ربي ياخذ فيك الحق. ما نبغيكش تموتي، ما نتمنى لكش الموت، نبغي ربي يطول لك عمرك، ربي يطول لك عمرك ان شاء الله ويقلع عليك العزيز كما قلعتي عليا العزيز يقلع عليك. راني قاطعة ويسعدي بابي. على واش كنت؟ بابا. جاي soulager، جاي. قلبي راه معمر. راح هو اللي مش غلطان. والله القلب معمر والله العظيم. راحت اختي، ماشي راحت، هو جاني مسكين، جاني زوج خطرات، جاني عندي للدار مسكين. من تما بداو المشاكل. قلت لها علاش تصور معاهم ما يحطوكش في les réseaux sociaux، هما من حقهم يحطوك، حتى حنا ماشي من حقنا. جاني اختي مسكين جاني، انا بويا كلشي كيشد لي في يدي وطير لي على يدي هذيك اللقطه، ما راح في راسي. كلشي يروح. البارح كان في عمري، كنت صغيرة، نعقل على روحي كي كنت نروح عنده للدار، كنت صغيرة. كلشي يروح. أنا في عمري 30 عام، حاجة ما تبدلتش. في أكتوبر نديرها إلا حياني ربي، حاجة ما تبدلتش. غير بكري كنت نشوفها من côté صغير parce que كنت صغيرة، دروك كبرت قريبة ولادي نشوفها côté واحد آخر. معليش والله ما نسامحك لا دنيا لا اخره، ربي ياخذ فيك الحق. والله يقلع لك العزيز ان شاء الله، العزيز يا رب. نتمنى لك الموت والله ما نتمناها لك. يا ربي يطول لك في عمرك ان شاء الله، كيما ضريتينا يضرك ربي في صحتك. يا الله. حسبي الله ونعم الوكيل. كاين ربي، يا ربي يا ربي يكون كريم. يا ربي ربي فوق الجميع راه يشوف كل شيء حبيبتي، والله ربي يشوف كل شيء. قالك لي يحرم كبده من كبده يبكي لبدا. الهضرة ماما كانت غير تحس وتبان به مسكينة، والله بنتي حنينة، والله العظيم كاش حنينة في العالم كما بنتي، والله غير حنينة تأمنينش والله العظيم. تلحم روحها وتزيدها فينا، والله غبنت علينا كبرتها. والله يحرم حد من والديهم. Allez, viens, toi. هذوك تبعني انتيا. راني معاك ليلى، راني معاك اختي. اختي كيقول الانسان ماشي غرضه، تتعبي على سكنه حياتك وانت تبني فيها، تحطي فيها كلشي قدامك اختي. انا وين نسكن بلاصه صغيره كاع يعرفونا، تروحي تما تقسي علينا كاع يعرفونا، بابا كاع يعرفوه تما. بلاصه صغيره اختي، ماشي ساهله هضره العرب، ماشي ساهله اختي. كي حاسه انتيا كي كي نروح هكا نشري ولا كي حسب الناس ما يشوفوش، والله لا قالوها لي، والله العظيم وين نروح يقولوها لي. الناس كلشي يشوفوه اختي، كلشي يروماركيوه، يعرفوا كلشي. ناس بطيوه وين نسكن كلشي يعرفوه كلشي. ماشي ساهله اختي كي تتعبي على حاجة ومن بعد هضره الناس. حنا للاسف انا في المجتمع تاعنا نبنوا حياتنا بزاف على هضره الناس، فهمت؟ انا على ديك ما نبغيش نهضر في les réseaux sociaux، parce que كيما كل والدين يقول لك يا ودي ما نبغيش نوري حياتي للناس، ما نبغيش نهضر، ما نقدرش نشد في قلبي البنات. انا كيما هكا ما نجمش نشد في قلبي ولا نخليها تقضبني عبره ولا تقضبني كاش عفسه ندخل بها السبيطار. اختي تا واحد ما يخمم فيك، تا واحد ما يرفدك. اللي في قلبي نقولها اختي، سمعتها بواحد اللي ما عجبهاش كاين القضاء يروح يشكي، نروح معاهم وين كانوا اختي. حنا ما هضرنا على رزق، ما هضرنا على حتى عفسه، ينعلبوا الدراهم اختي، حنا نجيبوهم شي وما يجيبونا، ينعلبوهم اختي دراهم. انا بغيت بويا بركة. والله ما نسامحت، انا على بالي كاع يتفرجوني، نعرف parce que انا اللي حطيت تصويرتي معاها اختي، قالوا لها قول لها تقلع تصويره ولا تخرج من الدار اختي، فهمتي؟ هدو فيه باش يحاوزوها اختي، باش يحاوزوه. وانا قلتها له، قلت لها انا ما نبغيش نفك يطيح بابا، ما نبغيش نفك يطيح، نبيك السكن انا نعطيك سكن. هادي انا نحسن عاونه مسكين وراجل كبير، بابا كبير. كاين عمر يعني بي كيفاش ما كانش كاين اختي sur وكان شريتي sur Go Voyage ولا غير تلقي حبيب، والله غير كاين les billets sur Go Voyage حبيبتي، تدخلي ولا غير تلقي سيستي. كل واحد وكيفاش يخمم عزيز، كل واحد وكيفاش يخمم. بالك يمكن انت راك jeune، بالك صغير 25، بالك 30، صغير ما تخممش كيما واحد يكون كبير. يا ما نسى هنايا مغبونات مساكين وما يقولوا لها والديها ما تطلقيش، علاه ما تسمعيناش الهضرة قدام الناس مثال، فهمت؟ كاين ناس مسكين تعب على ديك السكنة وطلعها فيلا، طلعها مسكين تعب عليها، بعد يقولوا يهضروا فيه يقولها طرداتها من الدار. ما جاياش اختي، ما جاياش اختي، ديري روحك في بلاصتها. انا نحسن عاونه، انا نحسن عاونه مسكين، شريت لها abonnement تاع Netflix كون يجبر ما يهضر مع حتى واحد اختي. نحسن عاونها اختي، ما نلومش بويا، ما نلومها هي، ما نسامحهاش، ما نسامحهاش اختي. هذا والو، انا نحكي لك صغري تنخلعي. هذا والو. بكريري ما كانتش influenceuse، ما كانتش تهضر، كانت صغيرة. دروك الناس قاعدة تتفرج فيكم وما نسامحكمش، ما نسامحكمش لا دنيا لا اخره. مافيش ربي يخلص، غير ربي يطول لك يا عمرك ان شاء الله، يطول لك عمرك ان شاء الله، ولا متي نجيب فوق قبرك ما نسامحكش، ما نسامحكش. كان عمي الله يرحمه هو اللي كان حنين فيا. هو مسكين يجي يسقسي عليا، يخاف عليا، الله يرحمه. عندي غير عمي واحد. كان يقول لي يا ريم انا ابوكم، انا ابوكم يا ريم. كي خطبني، كي عقد عليا راجلي مسكين، هو مات، ما درت والو، الله يرحمه مسكين. ايوي، الدنيا والو البنات، والله والو. سعده اللي دارها مليح. والله انا خطرات نشوف هكا الناس هكا عاقلين علي. حطيت لكم منشور، وحده كتبت لي قالت لي ريم، شوفي نرسلك نتيا. وحده كتبت لي قالت لي ريم، قالت لي والله غير عندي مرت بويا والله غير حنينه، قالت لي والله غير حنينه. لا كي نشوف هكا ناس كيما كان نخلع، وكي نقول لكم نقولوا بشفاء ومانيش نكذب البنات، ما كيش عايشه حياتي، ما تقدريش تعرفيني انا شا عايشه اختي، ما كيش معايا اختي. انا ندير لك live، شحال ندير لك 3 خطرات، 4 خطرات live، كل live فيه نص ساعة. مانيش دايرت لك حياتي H24. كي ندير لك حياتي H24 ونحكي لك مشاكلي وصوالح اللي عشتهم واللي فت عليهم في صغري وفي كبري، شافوه اختي. انا في عرسي داته لمكة، في عرسي اختي. المهم ما يفرحوش، معليش اختي معليش، كلشي يفوت. انا ناس بطيوه قالوا لي ضل عندك قزان واحد السحاب تما يهودي، معليش اختي كلشي يفوت، وكيشوفوا عاقبتك كيفي دايرة. ان الله يمهل ولا يهمل. نخاف لا من انتيا لا من اليهودي تاعك، خاف من ربي سبحانه، خلي ربي سبحانه ياخذ فيكم الحق ان شاء الله، ربي ياخذ فيك الحق. انت عند ربي تما نقابلك، عند ربي نقابلك. غميت اختي، ماني نشكيت على حد اختي، انا ما شكيت لك اختي، ما جيت لها غميت اختي. كل انسان يبغي يخرج كاين في قلبه، كل واحد يبغي يخرج كاين في قلبه اختي. انا ما شكيت لك، ما شكيت لغيرك اختي، شكوى ربي سبحانه هو اللي عالم بالحوال. غميت اختي ونبغي نهضر باش خليها في قلبي. تدفع ولا الغربة واعرة. قلت راني حاسة بيك، فات عليا واش فات عليك. انا تاني نغير كيقولوا لي ناس مرتونا حنينة، ما عمري والله يمهل ولا يهمل. هادو شوفي هاد الناس الشرانية، شوفي remarquez شوفي والله لا ربي راه يدي غير المليح. غير انسان يذكروا غير المحاسن تاعك، يقول لك انسان مليح، دار الخير، دار منا. ربي ما يديش هاد الناس اللي مريضه، فهمتي؟ الناس الخبيثة، الناس السحاره، هادو يطول لهم العمر. يا ربي غادي يطول لها عمرها، وعقلوا على كلامي، وربي راح يطولها عمرها، غادي تجي عاقبتها كي الكلب، والله كي الكلب، كلب عيشته غاية في اوروبا، عندها carnet vaccin. قال لك عمر الربي بلا لا يولي حبيب اختي. مالها؟ ما تجمعي. والله انا مرضتنا اختي، ودي والله الدنيا خاطر، surtout الدنيا مسكينه شا دارت لنا الدنيا والو حبيبتي. والله حنايا اللي ماشي ملاح اختي، صح حنا كي نهضروا على الدنيا ولا تهضري على عفسه بلاد ولا زعما objet ما يبوجي ما والو اختي، فهمتي؟ حطي كرسي ما يبوجيش، حطي عفسه ما تبوجيش اختي. صح حنا اللي ماشي ملاح اختي، حنا اللي ماشي ملاح اختي. قالك ما يحس بالجمرة على اللي كويس، c'est vrai عمري. C'est vrai. Elle est pas avec maman. هي تكبري خاطرك مسكينة تطرقم، تعمري كاس تعمري فيضة، هي صابرة صابرة. كاين مساكن ديالو AVC من المشاكل، كاين ناس ماتت في المشاكل، كاين ناس تعوقت مساكين من المشاكل. ماشي ساهلة، كاينش واحد هاني في الدنيا. قولي ليش انا هانية وانا عايشة غاية، تكذبي على روحكم. كل واحد عنده مشاكل في حياته، الا ماشي مسكين عنده مشاكل عائلية متخابط مسكين مع الدنيا، لا ماشي كل واحد مسكين عنده مشاكل حبيبتي. كاش واحد هاني في الدنيا؟ كاش حتى هذاك البورجوازي وعنده مشاكل في الحساب والصوالح وكاع. كل واحد فينا عنده مشاكل في الدنيا. لا الحمد لله اختي بدر، والله الحمد لله الحمد لله. Ah, يا ربي. Ah, tu veux quoi? Tu veux quoi? معليش يا ربي اولادي تساعدك. قلت لك انا فات فترة كيما هادي، ربي يجيب الخير. امين عزيزتي، ربي يفرج على كل واحد. ربي يفرج على كل واحد. قلت لك يا اختي انا والدي طلقوا وعاودوا تزوجوا، تخيلي نشوف ما ونشوف بويا نتكركر وحدي الحمد لله سوسو، الحمد لله ربي يفرج عليك ويتعب. قلت لكم ابونا اللي ضليت متعايري فيا ساعة، شفت ما نزعلش منك ولا ما نزعلش، عايري على روحك والله ما تضرني هضرتك. شي اللي عشتها في حياتي هذه ما ولاتش حاجة تضرني. عايري قولي شي في خاطرك، خرجي شي كاين في قلبك. يمكن انت ثاني عندك نقص في حياتك كيما حياتي، تبغي تخرجي شي كاين في قلبك اختي. كل واحد بطريقته في التعبير. خرجي. ما تبكيش اختي، مالك روحي تبكي انتي تبان لك الله معي. قالت لك justement اختي، قالت لك واحد ما يستاهل تحطي دموعك اختي. قالت لك غير والديك وعليك على والديا. قلت على والديا اختي. كان هذا الزمان اللي عايشين فيه، على الوقت اللي وصلنا له، حنانة ما بقاتش والقلوب شفاتت، ولا كل واحد يحوس على مصلحته، كل واحد يحوس على روحه. شكون يحس بيك اختي؟ كاش يحس بيك حبيبتي؟ Heureusement ربي داير لنا البكا، heureusement داير لنا البكا وتخرجي شي كاين في قلبك. Heureusement الدمعة تهود تريحي قلبك، heureusement. عندي واحد حنين فيا، كاين واحد حنين فيا يبغيني نموت عليه، خويا سفيان راه في ليون، حنين اختي، حنين حنين فيا ما تامنيش اختي. كاين واحد كبير مسكين قريب 50 عام. هو الاول كاع اختي، هو عاش اكثر مني مسكين، ما بغيتش نحكي حياته في الراس، هو اكثر مني اختي مسكين. كان يقول لي انت امه عندك امك. يا ويلك من عند ربي، يا ويلك. جيرات على بالكم باللي هذا كان خويا، ما نعرفش باللي هذا خويا. عندي خويا ما كانش على بالي بلي عندي خويا. شغل ما نحكي لك هذاك الاحساس. كان يتلاقاني برا انا ما نعرفهاش مسكين، كان يجي عندي نعقل في رمضان، هيا يشري لي شامية ويعطيني دراهم، هيا نقول لماما، نقولها انا، نقولها ما نديش، هو يقول لي هاك. كانش على بالنا، ما كانش ماما ما على بالها، احنا ما على بالنا، حنين في اختي هذاك حنين. حتى وليت نقول ماما، نقول هذا بالعمي هذا كل ما يتلاقاني يعطيني شامية، وليت نقولها راني نحشم، هذا خويا اختي. كنت نقولها انا مانيش عارفه هذا شكون غيعطيني في الشامية منا. هي تقولي ماما بالك مسكين بغا يصدق ولا معليش، تقولي المعروضة تربح، ما تقضيش وما تقولي لهش لا ولا. كل يوم مسكين يشري الشامية يعطيني الدراهم صغيرة، هي اللي تربينا عندهم، parce que انا ماما من بكري خدامه في سوناطراك، هي اللي خلينا عندهم مساكين، الله يرحمها، الله يرحمها مسكينه، مرا كبيرة ما فاطمة الله يرحمها، هي اللي رباتنا. وهذاك العرس اللي حضرته هيتو تاع بنتها، يعني تربينا كاع في حوش واحد. جاو قالوا لي عندك خوك. يمكن بالك نحكي لكم تجيكم bizarre، كاينه منها اختي. عندك خوك؟ قالوا لي، قلت لهم عندي خويا، قالوا لي واه خوك كاع الكبير. قلت لهم يا وين راه هذا خويا؟ قالوا لي كان la foire في بطيوه، قالوا لي في la foire تاع بطيوه، كان يخدم sécurité تما. على بالكم كي رحت قالوا لي هذاك خوك خلاص راجل. هادشي كاع منها اختي، تقلدينا كاع يوم القيامة كاع. كاينه واحدة اخرى تاني تزوجت في الجزائر، يعني من بطيوه معروفة، تمنيت نتلاقى معاها اختي تاني واحدة اخرى. انا بويا كان يبغي نسا، يموت على النسا، يبغي الزواجات، يجيب الدراري، هادو كاع تتقلديهم يوم القيامة، كل واحد فينا تتقلدي. انا خويا كيقول لها راح نرجع للجزائر، يقول لي هادي وين نجي، وين نجي. عندها الصح. ما تجي ما تشوف عينك، هو شاف اكثر مني مسكين، بغا يدير l'ANSEJ. ويلك من عند ربي، راه جايك من عند ربي، الله يا ربي ياخذ فيك الحق، والله والله ما نسامحك، نوقف لك في الشهادة عمرك تخرج وانا ما نسامحش، تخرج العمر تاعك وقول ما نسامحهاش. انا ملي كنت صغيرة كنت نقول بالك عرفت هكا، toujours عندي كما حنا نقولوا toujours نخمم، نقول باللي نقول بالك كاش ما كاين، كل واحد ظروفه، فهمتوا. بويا راح جاب العمرة، هيا وجا عيط لي قال لي يا بنتي راني جبت العمرة، هي روحي راني داير معروف. رايحة نمشي هكا كراع القدام وكراع الراوس. هيا كي وصلت لقيت portable طافي شي غردها، هو مسكين داغينا يبغيني بويا. انا بويا قلتها له، قلت لها دير فيزا وارواح عندك، تخلص 4 ملايين نعطيك 15 مليون في الشهر. طيحش نيفك. Eh oui. خافي شوف والله ربي خاف فيهم الحق بالواحد بالواحد، ربي ياخذ فيهم الحق. نتفرج. خليهم يهضروا، ما نقيمهمش انايا، خليهم يبغى يهضر ولا يقعد. ما سمعت بواحد، ما سمعت بواحد يبغى يهضر ولا يقعد، عايروا ولا خرجوا شي كاين كاع في قلوبكم. اللي عشتها انا بالك وحده فيكم ما عاشتها، ولا كاين اللي كثر مني مساكين. يا ودي معليش معليش، كاين وكاين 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 بزاف صوالح، بزاف صوالح اختي. كاين شحال من حاجة في راسي ما بغاتش تروح اختي، راه غالب. كاين عباكم الغريان، الغريان يعقل على كلش، كلشي يعقل عليه اختي. يقول لك براءه والله يعقل على كلش اختي. كاين صوالح هاك مقرابين في راسي ما بغاوش يروحوا، لا غالب ما يروحوش، يقعدوا في الراس هذوك الصوالح. كاين صوالح يقعدوا في الراس اختي، والله غالب. بالك انت يا اختي راكي داخله عندي مش عارفه انا، بالك عشتي مع ابوك. انا وصلت وحده influenceuse ما نقولكمش اسمها، دارت live وضحكت عليا، قالت لي انا ابويا وما مجمعين في طابله. يا ودي زعما ماما هجاله، نسيتي روحك بلي تهجلتي انتي ثاني. خافي شفتي جراره دور اختي. ما كانش راجل كان يعشق في مرا كيما بابا مع ماما، كان يموت عليها، هبل عليها بابا، هبل وصل بغا يقتل روحه على جال ماما باش يديها. ها شوفي الزمان كي داير اختي، لا تشوفي اختي. Viendra le jour ان شاء الله حنا تاني نشوفو شي كاع اللي هضرتو درتو لسان وعايرتو وضحكتو. Viendra le jour الجرارة دور اختي، اللي ما عطاهاش ربي بنت عطاها زوج، الا ماشي فيكي ولادك اختي. نتفرجو اختي. هذا راح انا كنت في عمري كنت صغيرة، كنت نلعب مع خويا طاح، الدراري كاع يطيحوا، تربت للسما تردخت الارض. علاه؟ parce que طيحت لها ولدها. صح ربي ياخذ الحق. قالك الخير ما تنسايهش اختي، والشر ما تنسايهش. الشر اللي شفتها منها اكثر من الخير اختي، في عمري لا شفتها، عمري لا شفتها اختي. انا اختي تحاوست من l'école بسبتها، حرشت فيها les profs بسبتها اختي، تحاوست من l'école. معليش هضري اختي وعايري وقولي شا عندك. انت بالك كي صغيرة عزبه غادا تقدر عليك ثاني تتزوجي، بعد شر ما نتمناها لكش. يمكن امك تموت بوك يعاود الزواج، حسي سكوسي الا طحتي في بنت حلال اللهم بارك، لا ما طحتيش في بنت الحرام كيما تاعنا. ما تخافيش يا ربي ياخذ الحق، خليها ربي سبحانه وتعالى. معليش ما قلتي أنثى. راني عايشه هنا ادم، قلت لي لا كي تعمري في قلبك اختك مريضه وكاع، راني عايشه هنا normal عادي، ça y est تولفي. كما عشت هنا 21 عام في الجزائر وتزوجت وراه في عمري 30 عام قريب 29، توالفي. بصح مادام تكبري تجيك bizarre اختي، surtout كي تجيبي دراري، surtout كي تجيك bizarre. تقولي انت، تقولي est-ce que انا ولا غير نخلع الناس اللي ماشي حنان في ولادها. انا نخلع، انا بنتي لو كان تمرض لي نهبل، ولي نقول علاش انا عندي حنانه زايده ولا هذاك الكره ما يبغوناش ولا ديري دراري اختي تولي تحسي. كاين اللي عندهم دراري ما يحسوش اختي، يكون ثاني شفناهم، معليش. انا tellement اللي نضريت وصلنا، قال راجلي ما قاليش، ما بغاش يقول لي تلاقيت مع باباك في الجامعه، قال لي ما بغاش يقول، ما بغاش، تعارفني نفس الهضرة اللي قالها لي قالها لك، قال لاختي. معليش الحمد لله ربي عطاني راجل حنين كيجيش كيما بوه، بصح حنين. اختي قالت لي روح تزيد وقت، مازال كي تبكي، صاي ما تبكيش، خلصتو صاي خلصتو. لا.